إذا ننتقل الآن إلى الجزء الثالث، وهو خاص بمصادر الطاقة البديلة. إذا هناك مصادر الطاقة الأحفورية ينتج عنها تلوثات. الآن سندرس إمكانية استعمال مصادر أخرى للطاقة البديلة. هناك بدائل استهلاك المواد الطاقية ذات أصل بيوكيميائي، يعني إنتاج طاقة بتدخل كائنات حية. لدينا المثال التالي: إذا إنتاج وقود عضوي مثل الإيثانول بطريقة بيولوجية، يعني البيو إيثانول، باستعمال حبوب الذرة أو القمح. الوقود المحصل عليه يستعمل كوقود بالنسبة للسيارات. عوادم السيارات تنتج CO2. هذا CO2 يستعمل من طرف النباتات في ظاهرة التركيب الضوئي، بحيث يؤدي امتصاص CO2 إلى إنتاج المواد العضوية. مثلا إنتاج 30 هكتولتر من الإيثانول يستعمل CO2 المطروح من طرف 3 سيارات. تعويض طن من البنزين بطن من الإيثانول يقلص طرح الغازات المسببة لاحتباس حراري بنسبة 75%. إذا الوقود البيولوجي يؤمن هكتار من الحبوب إنتاج 30 هكتولتر من الكحول الإيثيلي وامتصاص ثاني أكسيد الكربون المطروح من طرف 3 سيارات. ينتج عن تعويض طن من البنزين بطن من الكحول الإيثيلي أو ما يسمى بالإيثانول انخفاض طرح 75% من الغازات المسببة لاحتباس حراري، ومنها CO2. إذا الإيثانول C2H5OH أو ما يسمى بالكحول الإيثيلي بيو إيثانول يتم الحصول عليه من خلال التخمر أو تخمر السكريات النباتية المتواجدة في النباتات كالحبوب، القمح، الذرة، الأرز، قصب السكر، نوار الشمس. كذلك يمكن الحصول على الطاقة بطريقة بيولوجية عن طريق الزيوت النباتية. يتم الحصول عليها من خلال استخلاص مباشر من النباتات الزيتية مثل زيوت الذرة أو الصوجا أو نوار الشمس، وتستعمل أيضا كوقود بيولوجي. مصدر آخر للوقود البيولوجي هو غاز الميثان. إذا هو ناتج عن تخمرات المادة العضوية المتواجدة في بعض النفايات المنزلية من أصل عضوي بواسطة بكتيريا حي لا هوائية. ومن مزايا الوقود البيولوجي أن نسبة الفضلات الناتجة عن إنتاج هذا الوقود تعتبر ضعيفة جدا. ننتقل الآن إلى دراسة بعض بدائل استعمال المواد الطاقية، هذه المرة من أصل فيزيائي. إذا لدينا أولا الطاقة المائية، ويمكن اندفاع المياه في السدود أو المجاري المائية أو المياه المتحركة خلال عملية المد والجزر من إنتاج كمية كبيرة من الكهرباء دون الإضرار بالبيئة. وتولد هذه الطاقة بشكل مستمر ومتواصل بمعدل 24 ساعة في اليوم. إذا ضخ هذه المياه يؤدي إلى دوران عنفات هذا التوربين وبالتالي إنتاج الكهرباء. تحتوي المياه المتحركة على مخزون ضخم من الطاقة الطبيعية تمكن من إنتاج كمية كبيرة من الكهرباء دون الإضرار بالبيئة، وبالتالي فهي طاقة نظيفة، خلافا للطاقة الشمسية أو طاقة الرياح فهي غير متواصلة الإنتاج. إذا يمكن للمياه أن تولد طاقة بشكل مستمر ومتواصل بمعدل كما قلنا 24 ساعة في اليوم. منذ القديم كانت تستعمل هذه الطاقة في تحريك وإدارة طواحين الحبوب، وحاليا أصبحت مصدر مهم لإنتاج الطاقة النظيفة والمتجددة. ننتقل الآن إلى الطاقة الجيوحرارية. إذا كما تعلمون فباطن الأرض يحتوي على حرارة طبيعية مخزنة يمكن استغلالها، وقد أنشئت محطات للطاقة الجيوحرارية تضخ الماء الساخن إلى السطح وتحوله إلى حرارة أو إلى كهرباء. وفي حالة خلال ثقب أخرى يتم استخراج الحرارة من جوف الأرض بضخ الماء العادي نزولا من خلال ثقب
إلى الطبقات الصخرية الحارة، نقوم بضخ الماء العادي أو البارد إلى باطن الأرض، ثم يصعد تيار بالغ السخونة من المياه على شكل بخار، مما يؤدي إلى إدارة عنفات المولد وبالتالي إنتاج الطاقة الكهربائية. وتعتبر الطاقة الجيوحرارية من أكثر المصادر إنتاجية للطاقة المتجددة. إذا تعتمد هذه التقنية على ضخ المياه في جوف الأرض وصعود تيارات بالغة السخونة يتم استغلالها وتحويلها إلى حرارة أو إلى كهرباء، وتعتبر هذه الطاقة أكثر إنتاجية، متجددة ونظيفة. إذا ننتقل الآن إلى الطاقة الريحية. فعندما تهب الرياح على المراوح الهوائية، إذا تنتج هذه الأخيرة الطاقة الكهربائية، إذ يتم تحويل طاقة الريح أو الطاقة الحركية إلى كهرباء بواسطة مولدات عملاقة، بحيث أن دورات هذه المراوح أو الشفرات تؤدي إلى دوران عنفات، وبالتالي يتم توليد الكهرباء، وهي المصدر الأسرع نموا لتوليد الكهرباء في العالم. فقد قفزت الطاقة الإنتاجية ب26% عام 2003. الطاقة الريحية متجاوزة الطاقة الشمسية وطاقة المد والجزر. إذا على ماذا تعتمد هذه التقنية؟ تعتمد هذه التقنية على استعمال نظام من المراوح الهوائية، بحيث تقوم بتحويل الطاقة الريحية إلى كهرباء، واستعمال هذه التقنية في تزايد، حيث تعتبر مصدرا للطاقة النظيفة والمتجددة. ننتقل الآن إلى الطاقة الشمسية. إذا الطاقة الشمسية تصدر عن تفاعلات الانصهار النووي الحراري في الشمس، وتنتشر في الفضاء على شكل فوتونات. يمكن استغلال هذه الطاقة بالاعتماد على لاقطات شمسية تلتقط حرارة الأشعة تحت الحمراء لإنتاج طاقة كهربائية. إذا نحدد مبدأ استعمال هذه التقنية. يتم تحويل الطاقة الشمسية باستعمال لوحات شمسية ذات مستقبلات للفوتونات الضوئية. إذا لدينا هدفين، بحيث يتم تحويل الإشعاع الشمسي النابع من الشمس بواسطة الخلايا الشمسية إلى طاقة كهربائية، أو يتم تحويل الإشعاع الشمسي إلى طاقة حرارية عن طريق مجمعات، يعني أطباق شمسية. يعني في المرحلة الأولى ننتج كهرباء، في الحالة الثانية ننتج طاقة حرارية. إذا تمكن الطاقة الشمسية من توفير كمية كبيرة من الكهرباء، وتعتبر هذه الطاقة متجددة وكذلك غير ملوثة. نمر الآن إلى طاقة أكثر إنتاجية ولكن مع بعض الأخطار. إذا هي الطاقة النووية. تعمل هذه المحطات على الانشطار النووي، حيث تنشأ هذه العملية عن تفاعل متسلسل لا ينتهي إلا بتحويل المادة القابلة للانشطار إلى مواد جديدة وإطلاق كمية كبيرة من الطاقة. رغم أن هذه التقنية لا تساهم مباشرة في تلويث الجو، إلا أنها تعاني من مشكل البقايا المشعة التي تشكل خطرا على الإنسان. ويمثل استهلاك الطاقة النووية 6% من مجموع الاستهلاك العالمي، وكذلك إنتاجية هذه الطاقة تعتبر كبيرة جدا كما قلنا مع بعض الأخطار. إذا السؤال على ماذا تعتمد هذه التقنية؟ إذا تعتمد هذه التقنية على الانشطار النووي، بحيث يتم من خلاله إصدار كمية كبيرة جدا من الطاقة. رغم أن هذه التقنية لا تلوث الجو مباشرة، إلا أنها تشكل مشكلا كبيرا من خلال التسربات الناتجة عن حوادث المحطات النووية والتسربات للمواد المشعة. إذا كخلاصة لدينا تلوث الهواء، تلوث المياه، وكذلك تلوث التربة. بالنسبة لتلوث الهواء، يؤثر على صحة الإنسان، وذلك بظهور عدة أمراض كضيق التنفس، نقص المناعة، والتأثير على أجهزة أخرى من الجسم. ويؤثر على البيئة بالرفع من درجة حرارة الأرض ومرور الأشعة الفوق البنفسجية، وبالتالي يتم إيذاء الكائنات الحية منها الإنسان.
إذا من مظاهر تلوث الهواء هناك الاحتباس الحراري، تدمير طبقة الأوزون وكذلك الأمطار الحمضية. بالنسبة لتلوث المياه إذا كذلك هو يساهم في إصابة الإنسان بتسممات غذائية بسبب وجود الجراثيم الملوثة والمعادن الثقيلة والمواد الكيميائية كالآزوت الذي يؤدي كذلك إلى حدوث ظاهرة التخصب. إذا يمكن أن يتلوث الماء عن طريق ملوثات منزلية صناعية أو فلاحية. إذا هناك تلوث المياه السطحية، تلوث المياه الجوفية، وتلوث مياه المحيطات. ننتقل الآن إلى تلوث التربة. السبب الرئيسي لتلوث التربة هو الأسمدة والمبيدات. بالنسبة للبدائل الطاقية غير ملوثة هناك الطاقة الجيوحرارية، الطاقة البيولوجية، الطاقة الريحية، الطاقة المائية وكذلك الطاقة الشمسية.